مرحبا، كيفكم؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير، صحة وسلامة. اليوم أنا حابة أفتح معكم موضوع نقص المشتركين. اليوم أنا دخلت على اليوتيوب فتحت قناتي، شفت المشتركين 38، كانوا أول 41. كم قالوا 38؟ يمكن 3 أو كذا، وأنا خايفة إنه ينقص العدد أكثر. فأنا مرة أبذل مجهود، وسويت لكم يوميات 10 دقائق، وسويت لكم قصة تقريبا 6 دقائق زي ما قلت لكم. بس أتمنى أنكم إذا رجعتم القناة زي ما كانت، اللي هو المشترك 41 مشترك، راح أنزل لكم إياهم بنفس الوقت. راح أنزل اليوميات والقصة. بس أتمنى أنكم توصلوني لهذا العدد زي ما كان، عشان تبني أكثر مو تنقص. بس